السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كيف حالكم يا شباب؟ إن شاء الله أنكم طيبين ومستانسين. علي الغامدي وعلاوي جيمر، مقطع جديد من لعبة الرافت سرفايفل. قبل ما نبدأ المقطع، أنت ليش ما تضغط لايك؟ ليش ما تضغط لايك؟ اضغط لايك يا أخوي. طب ليش ما تشترك في القناة؟ تدري إن نسبة اللي يتابعون المقطع غير مشتركين أكثر من اللي مشتركين معي في القناة؟ ليش 5000 مشترك؟ ليه؟ اشترك معنا يا أخوي ودعمنا. تقدر تقول مجهز عمري شوي. نفتش شوي. حرام عليك. وعندك اسهم بعد. شايف البساس اللي هنا كاتبين انها حقة الحظ، لكن للاسف ما اشوف اي حظ. ما اشوف اي حظ بصراحة. لكي كات بس ما منها فايدة. صلح ذي القرش الله يشكره. حط المطرقة هذه وش هي تتصلح عن طقيت؟ ايه يبغالي بلاستيك. عندي واحد بس يبغالي اجمع. عاد والله ساحب على اللعبة ذي من زمان، صارت سامجة يا رجال. نزلوا فيها تحديثات حلوة يعني، لا بأس. والله من زمان ما خشيت عليها. اصبر، هذا وش يقول؟ هولد فور ايش مور بارتس؟ هو هذا ولا اضغط ذا؟ والله اني ما ادري كيف. روتيت ذي كيف؟ اطلع لا يجيك الخير. بس شوي. ذي كيف اصلحها الحين؟ نسيت من زمان ما خشيت اللعبة. وش هي؟ المكسورة ذي. تضغط اتوقع كليك يمين، ما ادري وش تسوي. لا يمين، هو دخلني على قائمة الاغراض اللي ابغى اسويها. الكليك تروح اخر شيء تحت عليها زائد اخضر. صح تصلحت. اوكي حلو. في اغراض عندك انت ولا اعطيك؟ صح. قاعد اجمع انا. اوكي زبطت الحين. انا ماسك الهواء الحين كيف اسوي سرير للضيف؟ نسيت وين مكان. والله حطوا اشياء جديدة والله. تصدق هذا البد يبغالي خشبة واحدة. والله جمعت براميل بلاستيك، مسامير. يبغالنا نسوي في جزيرة هناك اليمين. وين؟ ضافوا قمر فيها. حلو. ما كان في قمر في اللعبة. هات رجال ما كان في شيء، ما كان في الا مويه وقرش. اعشاب. قرش اهم شيء، القرش. يا ولد تشغلنا في نفوسنا. حقتي ليش تصيد يا توني بصيد هذا. جاك القرش. كيف كان الواحد يبني الحين؟ هو بالمطرقة ذي يمديك تحط ذي. شوف حطيت واحدة بس. هذا اللي فالح فيه. احنا رايحين للجزء. حطيت الذي حبة هنا. خلنا نشوف في بلاستيك هنا. تعال. المشكلة وانا قاعد اجيب الاغراض ذي اقعد امشي شوي لين اطيح. عرفت اللي اقول اقرب شوي بس خلاص ما تضر. شوي بس ما يضر. يلا بوف طايح. جايك القرش. بوف طايح يجيني ذا وجه. ما يصدق على الله يشوف. والله ديم القمر حلو. في طريقة ترى تطاق معه. بالرمح ذا. بس ما له فايدة. ما جربت يا ولد اطق. حاولت. لازم بالرمح الحديدي، مدري الحجري، مدري شو اسمه. شو هذا؟ هو جالس يفر هنا الله يشغله في نفسه. بالحديدي. قد تابعت انا اوبلز اشوفه يا ولد يلعب فيها، شغال زين. وتيم فيصل بس ما كمل عليها يعني. هذا وش حصلنا؟ حصلت بطاطس نية. دقيقة انا اتذكر. اوكي اتذكر اني قد زرعت هنا، او اني ما زرعت. لا اطبخ بس. هذه قتلته. كفو. شيل اللحم. والله اصبر استناني لا تروح. اوكي في سمكة اخذتها انا المقلية هذه. خلني احطها مكان المطرقة واحط البطاطس هنا عشان اطبخ بطاطس. يا هذه البطاطس هذه احطها هنا عشان تطبخ. رايك فيني؟ والله فنان. طالع. اوكي الجزيرة. طيب ايش صار عليها؟ اصبر دقيقة. اصبر في صح الجزيرة. كيف تبني ذا المرساة؟ قد بنيتها. اصبر بس خلني اوقف عند الجزيرة. امشي. جيب ذا البرميل. ما اتفقنا. استنى يا ابوي اقعد اتمشى على راحتي الحين. يطلع يسوي ريسبون من جديد. بس يبيله اتوقع السبون حق بعد دقيقتين. مشينا على الجزيرة. ما ابغى ورد. اصبر ابغى الصناديق هذه اللي فيها اللوت. الورد لا تاخذه يا رجال، ما له فايدة، ما في الا الالوان بس. فايدته بس عشان تصبغ. اوكي انا وش حصلت هنا؟ ما ادري. اوكي حصلت جح. هذه وش؟ خشبة.
بالعكس يمديني اجمع اخشاب، تصدق عندي اكس هنا. هات الاكس خلني ما يمديني، لازم حب يلا من الشجر. فضلك. ايوه اوكي. نبنا نشوي سمك القرش اللي ايه تو قتلته. شوف حاط بطاطس انا عشان او تطبخ. اناناس. هذا ايش فيه؟ في اشياء في المويه تجمعها. ايه السكراب اتوقع. اوكي مانجو. إيه. اوكي والساند. حصلت مانجو، ولا المانجو والله كثير. المانجا ترى لازم تسوي لها شجرة ترى، مرة كبيرة حقتها. ايه اللي ازرع فيه اطلع انت يا شيخ اطلع. ما يبغى يطلع. اوكي خلني عشان بكسر الاخشاب ذي. والله بطور القارب حقي الحين. هذا وش حصلنا هنا؟ ما في شيء خلاص. انا رجعت للقارب عشان ابني. خلنا نشوف وين راح ذا. اوكي عندي اشياء واجد. دقيقة يا ولد انا عندي الجوع مرة. خلني اكل السمكة ذي. كيف الجوع عندك انت؟ كل البطاطس. انا وكالة انا. فل ها؟ كله تمام. ايه شوفش معي. ماسكها كأنك ماسك RPG. والله. اي والله ايش فيه ذا؟ جح ترى مضيع ذا. خلنا ناكل البطاطس. طيب الحين اخذ المويه ما اشربها، احطها في ذا. كيف احطها؟ اي صح. ايوه اوكي جالس تطبخ انت. طيب وين راح ذا؟ ايوه يبغالي مسامير. اوكي عيسى جايب لك هديه. دقيقه هذا شلون احطه ذا؟ شوف حطيت لك سرير بجنبي. مش تعال ننام يلا ارقد. يا الله صباح خير. رجع البث رجع. شوف راح نزل للمويه من جديد. امزح. لا ما عليك ما يضيع. بلاستيك بس يا اخي ما بيشوفك. راني خويك المفروض. ايه المفروض يشوف راسي خلاص يهون يقول حنا اخويا. والله صدق والله نعدل هذا. والله ما في اخويا عنده. هو على طول. والله اي والله صح. انا سويت الصندوق ذا. في بذور هنا خلني احطيه معها. شيل البذور. ايش عندي؟ حبل، حديد، حجر، فجل، ورق. رحنا على الجزيرة صح؟ ايه خلاص هات هذا. وين الاسهم حقتك ذي؟ هنا في الصندوق. في الشبك الثاني ذا. الشبك اللي تحطه يصيد لك الموارد. فين هو؟ كيف اسوي الشبك اللي يصيد لي الموارد؟ لازم اتعلمه صح؟ اتوقع يبغى لي هنا 6 بلاستيك. دقيقة ويبي له حبال. لازم تسوي حبال. ما بهي على التعلم. يبغى لي اتعلم. انا حطيت الطاولة ذي حتى التعلم. خلنا نشوف. انا قاعد احاول اطورها شوي بس ماني بعارف كيف. هو تحط فيها حاجة وياخذها عليك، لكن بالمقابل يفتح لك اشياء كثير عشان تطور. اي اصبر اقدر انا اشوف هنا وش قلنا ذا الشيء. اوكي مسامير. وين المسامير؟ عندك مسامير؟ لا استخدمتها. عندي خلاص عشان اسوي السرير. تعال انت. اوه طلعت لك شباك. حلو. اي جاني حلو. كويس اشوفها الحين. النعك انا. وش الفزاعة ذي اللي طلعت اشياء زيادة؟ ورق. ما عليك اشوف فوق البيعة ذي. الجزيرة اللي ورانا هي اللي لوتناها صح؟ ايه موقفين عندها حنا. والله حنا مشينا. ايه مشينا. حركت انا الشراع. هاي كابتن سبونج بوب سكوير بيتس. تعال هات الخشبة ذي. هات البرميل ذا قبل لا ياخذ عيسى بسرعة. في برميل ثاني هنا. حواله 1000. ما عليه. انا اول ما بديت اللعبة كنت ذي يا ابو كلب ذي. احول درجة اولى. ما اعرف كيف مسوي لي فيها الماستر. هذا لا ابغى ادخل هنا. اي خلنا نتعلم حاجة. وش نتعلم؟ اشوف الحجر اقدر اتعلم فيه شيء؟ لا. البكاكس لا. الحديد لا. خشب لا. ورق الا الحجر اقدر اتعلم ولا؟ بس مو كاتب لي شيء. ما ادري. زبده انه كاتب لي ريسيرش واحمر.
جوز الهند، مانجو. هذه ما لا، هذه ما يمدي. شوف انا شايل هم القرش انه يجي الحين ويكسر عشان افجر وجهه. خلني ابني هنا خلاص. قاعد يحوم حولنا. والله دي فرفر راح انكسرت اللي معي. وشي في حبة عندي بس انها على وشك تنكسر يعني. في جزيرة ثانية احنا رايحين لها صح؟ هات هذه. يب. حلوين حلوين الدعوة جسر. طيب هات هذا. وات إلس. هات البلاستيك. اوكي في براميل جاية عندنا. لا ما تقدر. انا اللي بصيد البرميل. شوف بس اخير. عطني. ما في. البلاستيك احتاجه بشكل. تعال. معي اتوقع 10 حبات. انا ابغى اسوي هذه. البلاستيك باقي لي حبة بس عشان اسوي ذي. هوا لوت اصلي. طيب تعال يا بلاستيك. حطيت لك والله الصندوق حقك مليان. انت خلنا نسوي صندوق ثاني. من كبر الصندوق يعني صغير يا رجال ما له فايدة. ما هو بزي صندوق ماينكرافت. طيب اوكي خلنا الحين نسوي دقيقة. تعبي فيه كل شيء. يبغالي قزاز. القزاز كيف اجيبه؟ هذا تحرق شو اسمه تراب. السكراب احرقه. اوكي ذي تراب الساند. احسبك تقول سكراب. والساند كيف اجيبه؟ يبغالنا. وين راحت الجزيرة اللي قبل شوي؟ اي هذه هذه فيك انت. ما ادري. عرفت اللي كاني شاريه بفلوسي. وين راحت؟ حلال انباقت الشركة. شكلها. طيب دقيقة خلني افر هذا شوي. لا كذا عشان نروح هنا. عاد بنثبت القارب في الجزيرة. ما فيني حيل اسوي السطل السامج ذاك. لا اسمع رح هنا ترى. دقيقة انت اصبر. هذا رح هنا يا اخوي. كذا رح هنا. شو القارب الاحول ذا يا ولد؟ القارب ذا يتعاطى ولا وش وضعه؟ رح هناك. وشو جاء القرش؟ كسرها الزق. والله يشغله في نفسه. لا كسرها. طقني والله البزر.